ولا حلك ولا هاي هكا تسوي. يمشي الصوت. هذا لازم نعمل نداء لوزير الصحة والحكومة والناس اللي يقول انتم جابوا الثورة وجابوا معناها التحسين ومش نحو الفساد. هذه امراة جبتها نهار الخميس في الليل، بيسوها، قالوا لي راهي حبلة وماهوش راكح. نهار الجمعة عملوا لها l'écho، قالوا لي راهو لاباس. نهار السبت مشينا نعملوا في l'écho، الطبيبة قالت لي راهو الصغير طاح، يخلف ربي. قلنا لها يخلف ربي. نهار الجمعة عملت l'écho، قالوا لها صغير طاح، قلنا يخلف ربي. رجعوها لهنا، ركبوا لها دواء على صغير طاح. نهار السبت باش نروح به، جو قالوا لي راهي عندها صغير، عملوا l'écho، قالوا لي عندها. قلت كيفاش البارح ما عندهاش صغير؟ قالوا لي راهو عندها صغير. مشيت لرئيس القسم، قالت لي يا خويا بنتك راهي عندها صغير وصغير ماهوش راكب، والدواء اللي عطيتيه لها البارح قالوا لي باش خلوها حدانا 5 6 ايام وباش تلقى لاباس. اليوم نهار حد يجوا يقولوا لها باش تروح وصغيرك 50 يطيح 50 يقعد. اعطوني ال dossier، معليش ال dossier. بطريقة او اخرى مشيت تحصلت على ال dossier، هاو ال dossier عشان كم عاملين فيه. هذا ال rapport الاول يقولوا اللي هي enceinte، هذه enceinte، هذه enceinte. نجوا لهنا نهار 17/3 يقولوا اللي هي راهي طاح الصغير. عام يبدلوها، فسخوها الكل. هذه بدلتها رئيسة القسم، فسختها هذه كل. واليوم تغدو الدكتورة الصغير عملت l'écho، قالت لي خويا راهي موجود ولدك ولاباس عليه، وحطت الطابعه نتاعها باش ما تتحملش المسؤولية. الطبيبة هذه واللي غطى عليها واللي عمل هذه طالب بحقي، وباش يعرف الشعب التونسي ايش قاعد تصير في سبيطارات تونس وصاير في الناس الزواوله طيشه. واليوم كلها روحي، 50 يطيح 50 يقعد. شكون باش تشكي؟ رئيس الحكومة، وزيره الصحة، وزيره الصحة يتحوس من بلاصة لبلاصه، للرئيس القسم، لمديرة السبيطار، لشكون باش تشكي؟ لشكون؟ اش كان ربي وكهو. هاو باش تشوفوا دوسيات وتشوفوا سبيطارات. هذا سبيطار طاهر الصفر بالمهديه، وقسم الطاق الثاني بتاع النساء، هاو سبيطار. شوف معناها لو كان ماتت في الدواء هذاك يجبر ربي. لو قالوا الصغير طاح وهي بيتة تبكي عندنا يخلف ربي. اليوم تقول يطلع الصغير موجود ودويات محطوطة و dossier مدلل. زيد وراها، زيد وراها، خلي الناس العالم التونسي يشوف الصاير. هذه رئيس قسم صلحات، هاو كيفاه صلحاته. واهل الاختصاص هذه مانيش مسلف في حقي، لا في القضاء لا في حتى. وكان القضاء خلط زاد على وزارة الصحه، اسمح عنا ربنا ادرى.